Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الكرام، أسعد الله مساءكم بكل خير. من مركز الإيواء بالشميسي راح نقدم لكم تقريرنا هذا. سنرافق في هذا المساء سعادة اللواء سليمان اليحيى مدير عام جوازات المملكة العربية السعودية في مركز الإيواء بالشميسي. سعادة اللواء راح يقوم بجولة في مركز الإيواء للاطلاع على آخر الأعمال والإنجازات بخصوص حملة وطن بلا الإجراءات. كل هذه الإجراءات تأخذ أقل من 10 دقائق إلا في حالة وجود مشكلة في البصمة لدى البعض. هذه هي الصالة الثانية وهي تسمى بصالة الفرز. يوجد بعض المخالفين بعضهم لديهم إقامات والبعض الآخر فقط. هنا يقومون رجال الجوازات بفرز المخالفين اللي معهم جوازات فقط أو الذين لديهم إقامات لخدمتهم بسهولة. توفر في مركز اللواء جميع الخدمات من بوفيه ومصليات للنساء وللرجال، وكل الخدمات متوفرة لهم. في هذا المكان يتم فرز المخالفين فور وصولهم، لأن بعض المخالفين ليس لديهم أي أوراق ثبوت. في الصالة الأولى، هذه الصالة تخدم أيضا جميع الجنسيات. الإجراءات تتكون من 3 مراحل. المرحلة الأولى هي صرف رقم 900 للمخالف، ثم بعد ذلك الخطوة الثانية بعد صرف رقم 900 هي التصوير ثم التبصيم، ثم بعد ذلك تصرف له ورقة خروج النهائي. هذه الصالة الثانية وهي مخصصة للجنسيات الأفريقية. نهاية جميع الإجراءات يتم تسليم المخالف هذه الوثيقة، وهي عبارة عن بيان سفر فيها كل المعلومات، وفيها مهلة للمخالف 3 أسابيع حتى يغادر البلاد بصفة نهائية. الصالة الثالثة وهي مخصصة لدول شرق آسيا، خاصة الجنسية الإندونيسية والفلبينية. هذه الصالة مخصصة طبعا للجالية اليمنية، ونظرا لظروفهم تم تخصيص هذه الصالة زي ما تشوفون. تعمل في الصباح فقط، واسمها مركز إعادة الأمل، وهي مخصصة للجالية اليمنية، ويقوم بالإشراف عليها القنصلية اليمنية بجميع موظفيها ومسؤوليها لإنهاء إجراءات جميع الأخوة المخالفة. في مركز الإيواء في الشميسي 3 صالات تعمل على فترتين دوام الصباح والمساء لإنهاء إجراءات جميع الجنسيات. أن المخالفين اللي بدون أي أوراق ثبوتية يتم تبصيمهم ومن ثم البحث في النظام عن أي هوية. كذلك يتم التواصل مع سفارة هذا الوافد لوجوب إحضار وثيقة مصدقة من السفارة حتى يتم تصحيح وضع. سعادة مدير عام الجوازات يقف على حالة خاصة لسيدة ويأمر بمساعدتها. تقدر تجي رسمي. اي تجي رسمي، ما عندك مشكله، يعني كل نفر هو يجي يصدق. ما هو يجي زي كذا، كذا صعب لما يسافر صعب يجي كذا. كيف يعني؟ ما ابغى لا لا ان شاء الله. لا هو تجي باقامه ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. كم سنه انت في السعوديه؟ انا اشتغل قنصليه. كم؟ قنصليه. ايوه. هذول كم سنه؟ عربي تكلم. كويس، يعني يبغى يرجعونهم بعدين ولا؟ ايوه، هم نص ممكن يبغى يرجعون، نص ممكن. هو يعني كل هذه فرصه زينه. ايوه فرصه. يروح يرجع بسرعه، يعني لو في تاجيل الحين كان ممكن تكون الاسبوع الجاي يرجع ورقه رسمي، راسه
يساعدون في نماء الوطن، ويساعدون هم كلهم اهلنا واخواننا يعني يدرسون صحيح عشان ما حد ينظر. شو اسمه؟ كلمة عربي؟ لا الله يستر عليك. عشان اخواننا يخلصون مساكين يقدروا يجلسون ما راح يقولون ولا كلمه الكبار دول ولا المعاقين يا ابي اسكت متى ما خلص حرام. بس ما يرضى بسم الله الرحمن الرحيم. نقوم بزيارة لمركز الخدمات في الشميسي للتأكد من سير الإجراءات، إجراءات خدمات الوافدين المخالفين الذين يطلبون المغادرة أنها تسير وفقا لما خطط له، وذلك بتوجيهات من سيدي ولي العهد نائب رئيس مجلس الوزراء الداخلية، وأيضا بإشراف من مستشار خاتم ومستشار خادم الحرمين الشريفين حفظه الله أمير منطقة مكة المكرمة، والذي دائما يحث